والشيء اللي يجب أن يهتموا له في المستقبل توزيع القدرة، تقسيم القدرة. القدرة تقسم. كان عندنا فرد واحد من أصدقائنا اليوم كان جاي هنا، ومن لبنان كان جاي، من رجال الدين، يقول لبنان 12 سنة حرب، يقول في ليلة واحدة على منطقتنا 1375 قذيفة قذفت في منطقتنا. يقول أنه مع ذلك الزراعة حرة، التجارة حرة، الصناعة حرة، السفر حر، الإقامة حر، البناء حر، مطابع حرة، كتابة حرة، كل شيء حر، كل شيء حر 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 حر. السبب أنه هناك تقسيم قدرة، يعني قدرة بيد هؤلاء، قدرة بيد هؤلاء، قدرة بيد هؤلاء، قدرة بيد هؤلاء، مثل كانوا يضغطون على الناس. و12 سنة يحاربون من إسرائيل يحاربونها، يعني يحاربون مع العدو الواقعي للمسلمين يحارب. لكن لأن تقسيم قدرة أكو، كل واحد ما يتمكن يسوي شيء. فمن السياسة أن نعرف أنه يجب تقسيم القدرة ولا نؤيد أي قدرة مركزة أبدا. هسه في العراق صدام يروح شيء واضح، هذا ما يبقى. لكن بعد صدام شنو؟ بعد صدام يجي فرد واحد ويجي عندك ويقول لك رجل متدين مؤمن تقي شريف كان يصلي صلاة الليل. كل صحيح، رجل متدين مؤمن تقي شريف يصلي صلاة الليل وحده أو جماعتين، يقول وحده يقول أبدا مو أنا. أنا كاتب هذا في كتاب مترجم بالفارسية ومو عربيته مو مطبوع، اسمه الترمومتر السياسي، كتبته في الكويت أظن أو في العراق. قدرة بيد الجماعة في العراق اكو قدرتان، صح لا بأس، ماكو قدرتين صدام يطلع قتل نهب سفك دماء والى اخره. فلازم من معرفتنا للسياسة توزيع القدرة مهما كان الشخص المتصدي للأمر، هذا من جملة فهمنا للسياسة. ففي الحقيقة الغربيون صنعوا هذا الصنيع، سر تقدم الغربيين في كل أبعادهم هو هذا الصنيع، سووا قدرة قبل قدرة، قدرة في قبل قدرة، لا أكثر ولا أقل. هو القدرة ما يتمكن أبدا يتحرك، قدرة مقابلة يضربه يفضحه، ومتساوينها قدرات، 3 قدرات، 4 قدرات، 5 قدرات، لهذا تشوفون يبدلون كل 4 سنوات من رأس يبدل، ومو بلادهم مهزلة ودائما سباب ودائما محاربة ودائما كذا، لا، بلاد عقلاء. هذا من جملة مواضيع اللي يجب على الإنسان دائما يلاحظه، لأن احنا أعمارنا في المستقبل إن شاء الله أتوا كشباب يطول بكم العمر.